على سيرة الحب، عاطفيا أنت وين؟ في هيك كم طحشه شمال يمين. شو يعني كم طحشه؟ يعني في اذا بدك اوقات قلبي بدق بسرعة، انا مش من يلي بيقولوا لك مرة واحدة الواحد بيحب الحياة او مش الحب للحبيب الاول؟ لا، لانه بالحب الاول بنكون عم نكتشف الحب، بنكون عم نكتشف حالنا، so بنعمل كثير projection على الثاني، اسقاط، وبنجرب نحن اذا بدك نشفي حالنا من تطلعات او من افكار مثاليه عن الحب، لانه بناكل شوية بوكسات باول علاقة او يمكن بثاني علاقة. هلا كثير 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 محظوظين الناس يلي من اول علاقة بيوقعوا على الشخص. انت اليوم مغروم يعني؟ مغروم لا، بس معجوب. حلو.